الحمد لله يا ربي. واحد خدم على روحه، كان في الثقة تاع الشعب التونسي. الله غالب، حبينا نوصلوا بعيد. Coupe d'Afrique هذيا ما حبيتش، مازال نخدموا على رواحنا، مازال qualification Coupe du Monde، نخدموا على رواحنا. مازال الشهر الجاي باش نلعبوا مع مالي aller-retour، ان شاء الله ربي معانا، ان شاء الله نفرحوا الجمهور التونسي. كلمة صغيرة على مباراة بوركينا فاسو، شنو ما مشاش بلال؟ ما مشاش اللي ما مشاش mi-temps الاول، معناها ضيعنا mi-temps كامل. deuxième mi-temps حبينا ندخلوا في المباراة هذيك هي، معناتها كانت ناقصه ال touche الاخرى، نوصلوا للاخر وما نكملوهاش. ان شاء الله المرة الجاية. جمهور ال Club ديما في القلب، وراني نحبه برشا وهو يحب بلال، راني ديما باش نقعد نتبع فيهم، معناتها عمري ما ننسى جمعيتي اللي هي تربيت فيها. ان شاء الله ديما نقعد نتبع فيهم، وان شاء الله يعملوا saison كبير.